في حاجه عندنا بنزين المجلس ولا اكل ولا خبز ولا عارفين نفتح لاولادنا خبز وعلى المخابز بيقصفونا وعلى البنزين واقفين بالدور وما في عندنا عيالنا قاعدين بموتوا لا ما عندنا مي ولا بنزين ولا كهرباء مرميين في الشوارع ما عندنا دور وين بدهم يروحوا فينا يودونا الموت موت جماعي يتوكل على الله والله ايش اللي بدهم اياه منا عبد الله عبد الله خليها تمشي استنى عبد الله خذ منها العشرة شريف خذ ال20 يا حبيب الله سهل عليك يا عيال على قدين يا حق صبر عادي مش بنزين سيارات مش قادرين نمشي ولا ما قادرين نطلع دخيل الله حلونا وحب الله يا ناس لا لا